ما أنسى ذاك اليوم، يوم ولدي ردت لها الحياة بفضل الله ثم فضل المسعفين. يشتغلون ليل ونهار، يخدمون وطنهم وينقذون حياة الآخرين. عندهم المعرفة والشجاعة لمواجهة أصعب المواقف. أنا باصير مسعف. وأنا بعد باصير مسعفة. متفانين موجودين وقت الشدة، يعطون كل اللي عندهم. أنا افتخر فيهم. مثل ما أنقذوا ولدي، أباه يصير مسعف عشان ينقذ حياة الآخرين. أصنع الفرق وكن مسعفاً.